Salam alaikum les jeunes, j'espère que vous allez bien. Donc c'est un live, le live les jeunes حبيت نديرو. Donc هنا rapidos parce que راني في لا سيركولاسيون وقاعدك تقولوا لي لا بافيت راني في لا فواتور ديالي les jeunes et la bavette هايلك. C'est une bavette fait maison hein, 3 couches. Donc voilà les jeunes, le live حبيت نديرو parce qu'au fait je vous ai partagé ça fait 2 jours. قلت لكم باللي donc on va faire un protocole spécial بدل حياتك. وقلنا باللي قلت لكم باللي بريباري لي جورنو c'est-à-dire لو جورنال اليمونتير ديالكم c'est-à-dire واش راكم تاكلوا بوندون لا جورني c'est-à-dire في لا سيمين وشنو هما لي زابيتود اليمونتير تاعكم. دوكا راكم في رمضان معليش سي لا ميم شوز براتيكمون. كيفاش نديروا ان جورنال اليمونتير؟ نحاكموا ورقه بيضاء في بلونش ستيلو ونكتب انا نكسر صيام كذا ابخي ناكل كذا كيل سون لي روتين يعني الحبايس يتعاودوا شاك فوا قال لنا كل يوم ناكل 6 حبات بوراك سادير لي روتين اليمونتير ديالكم نغرينيوتي شويه شوكولا ناكل في السهره الكاطو ناكل كذا. دونك فوالا هذا لو جورنال اليمونتير سادير كل واحد وشنو هي الكميه والنوعيه اللي ياكلها بوندون لا جورني. لا جورني سيتادير 24 اور هي اون جورني اوكي. دونك كيلكو سوا في الفطور ولا في السحور سي اون جورني. دونك رانا صايمين في النهار واش رانا ناكلو في الليل. اون فا غوفير دو لا ميم مانيير سيتادير هاد لو بروتوكول غير يخلص رمضان عاودو نربرونيو يعني لي جور ديالنا نورمو انتما راح ديروا لا ميم شوز لي جون اوكي. دونك راح ديروا لا ميم شوز. دونك اكتبوا في الجورنال اليمونتير ابخي واش راح نديروا انا دون هاد لا فيديو هذه الاولى اللي اكسبليكاتيف سيتادير حبيت نبارطاجيها معكم باش نكسبليكي لكم شويه وشنو هي لا بروسيدور اون فوا كل واحد يولي عنده ان جورنال اليمونتير باسكو حنا راح نخدموا اون هيجين دو في c'est-à-dire on va avancer progressivement gentiment en plaçant l'objectif en plaçant des bonnes habitudes et l'hygiène de vie c'est-à-dire surtout sur le plan alimentaire لازم لها وقت اوكي. دونك شاك بروسيدور راح نديروا فيها واحد 20 جور ال 20 جور حتى نوالفوا. دونك هذاك لو جورنال اليمونتير ديالكم اللي يكون مكتوب واش راح نديروا له؟ لا بروميير دي شوز ما راحش نبدلوا لينا في الكميه راح نبدلوا لي النوعيه ني الكميه c'est-à-dire لا ميم هنا باش ما ندخلوش كاع في فرستراسيون وما تحسوش كاع كيما نقولوا الحرمان. دونك الحاجه الاولى ما ننسوش النوعيه وما ننسوش الكيفيه الكميه ni la quantité ni la qualité. On va toucher la chronologie. OK, c'est-à-dire راح نتوشيو التوقيت تاع الماكله ديالنا. دونك اليوم رانا في رمضان. دونك لا بروميير دي شوز راح تبدلوا يعني وشنو هي الحاجه الاولى اللي راح تبدلوها؟ راح تبدلوا التوقيت تاع الاكل ديالكم. قال انا كي ناكل ها ولاش ناكل ما تبدليش واش تاكل اوكي. دونك نبداو الحاجه الاولى في العشاء تاعك كي تاكليه كاين ابخي لو فروي ولا لو ديسير ديالك. دونك لو ديسير ديالك راح تزيد تدفعوا بواحد الساعه باش تاكلوا اوكي. دونك ما تشارجي العشاء تاعك الديسير ديالك راح تنحيه كل بلا ميم مانيير مي لو ديسير ديالك راح تنحيلو في لا كرونولوجي حتى بعد ساعه مور العشاء اوكي. دونك لا بروميير دي شوز. لا دوزيام دي شوز السهره ديالك راح تكون 3 سوايع مور العشاء اوكي. ما نقدروش نديروا العشاء تاعنا ابخي ساعه ونص ميم با مازال ما كملناش لا ديجيستيون نزيدوا نروحوا للسهره ناكلوا الكاطو وناكلوا جو سي با المكسرات اللوز والجوز وناكلوا القهوه ونزيدوا نسهروا ونرقدوا ابخي. دونك ابخي هذه هي السحور ديالك راح تلحقوا ماكسيموم حتى للسحور اوكي. دونك هنا رانا في رمضان باسكو اون بو فير 3 ريبا بار جور مي في الفطار راح نديروا لا ميم مانيير سي نفس الشيء اون فوا ندخلوا في الفطار مي لا كونتيتي لا كاليتي اللي راك تاكل فيها اللي كنت تاكل فيها راح تقسمها في 5 وجبات اوكي. اوبليغاتوارمون ريبارتيسيون اون 5 ريبا. الاول الصباح القهوه تاع الصباح qui ne dépasse pas 8h30 9h. Après عندك على 11 un repas. Après عندك على الوحدة un repas. Après vers 15h 16h un repas. Après l'autre à 19h 20h un repas. هنا راح نتوشيو la chronologie et on va essayer c'est-à-dire de dispatcher le nombre de calories par jour. مازال les étapes مجايين باش نحسبوا les calories وين تلحقوا après نحسبوا لو نومبر دو كالوري اللي ناكلو فيهم بار جور ومن بعد لي نومبر كالوري كل واحد عنده شحال كميه شحال ينقصها ماشي يقدر يدير لو ريجيم اليمونتير. دونك كاين اللي راح ينقصوا عندهم اوبجيكتيف ماشي شيانو راح ينقصوا في دي كالوري بارابور لا كونسوماسيون كوتيديان ديالهم. مازال باش ندخلوا في الديتاي تاع ميتابوليزم دو باز لو بوزوان لاكتيفيتي فيزيك. اون كومونس بار لو كومونسمون نبداو بالحاجه السهله كاع. دونك راح
Donc la première des choses qu'on a les jeunes ديروا واش راكم تاكلوا ومن بعد راح نبدلوا la répartition مازال ماش نلحقوا le nombre de calories est-ce que نزيدوا ب 300 est-ce que نزيدوا ب 400 est-ce que نقصوا ب 500 et donc dans un but de maigrir mais aujourd'hui la première procédure ماش ما نبداوش parce qu'en fait si vous allez commencer يعني rapidos et tout ça ما عندكمش ان سويفي او كوتيديان ما كاش واحد يتبعكم يعني دو جور او جور دونك دوكو ما حش تريوسيو لو ريجيم ديالكم دونك aujourd'hui les جين دو في هادوما les جين دو في لا بروميير دي شوز دونك عندكم لو جورنال اليمونتير لا مازال ما كتبتوش اكتبوه سيل فو بلي اكتبوه دونك اكتبوا لو جورنال واش راكم تاكلوا في رمضان بالديتاي اوكي وخليوه عندكم ومن بعديتك انا قلت لكم دونك هنايا في لو لايف هذا تقدروا يعني اون كومونتير تخليو سيل فو بلي هادو راهم يبعثوا يكتبوا دي ميساج ربي يعاوني كوتش ماش نشيان كذا واش راني ندير لي جان جو في دو مون ميو اش راني راني نهضر راني نمد في الكونساي هاد لا بيرسون تقول لي باللي انا جو با اسومي جو با بروندر ان ريسبونسابل ماهيش حابه نتحمل المسؤوليه سيل فو بلي عاوني واش راني ندير جو سوي اون تران دو ستادير دو فوز ابورتي دي كونساي دو فو بارطاجي دي كونساي وجماعه اللي راك تسوق راني براتيكمون الاغي لي جون راني براتيكمون الاغي راني حابس ها الطوموبيل حابسه ها جو بوش با اوكي راني براتيكمون حابس ما كاش وناش نمشيو قايتك دونك فوالا لي جون دونك اكتبوا لو جورنال اليمونتير ديالكم هذا لو جورنال اليمونتير ديالكم هذا لي جون اكتبوا واش راكم تاكلوا قايتك ابخي لازم سيو تقسموا واش راكم تاكلوه اللي في رمضان تقسموه على 3 غوبا ما تشارجيوش ان غوبا قال في العشاء ناكل حتى توجعني كرشي سخفت على حاجه ناكلها كيما راني موالف ناكل مي وشنو لازم ندير 3 غوبا لو بروميير غوبا عند لا كاساسيون لا روبتور كيكسر الصيام تاع لو دوزيام غوبا لي جون في السهره لو تروازيام غوبا والسهره لا لو دوزيام غوبا في السهره لازم يكون 3 سوايع مور العشاء تاعنا لو تروازيام غوبا لي جون سي الصباح في السحور دونك اللي ماهمش يسحروا ولا ياكلوا بزاف لا كونتيتي في العشيه ما يستناوش ماشي يشيانوا اوكي دونك فوالا لي جون هذه لا بروميير ايتاب اللي حبيتوا تخلوا لي اون كومونتير خلوا لي سيل فو بلي اون كومونتير تخلوا لي ربي يستر ان شاء الله كاينه اكسيدون ربي يستر ان شاء الله في هاد العواشر دونك اكتبوا لي جون اكتبوا بروني لي شوز او سيريو سيل فو بلي باسكو علاش كي نحسوا بالمسؤوليه ونحسوا بالاهميه تاع الموقف اللي راح نديروه هنا اللي راح تريوسيو سينو راكم تستناو باللي كاين سيتاجير كاين حل يعني سهل وعجيب وسريع ما حش تلقاوه السهل هذاك ابار لا كاين ان كوتشينغ عندي في لاصال معايا ماشي عاجب كوميم سي براتيكمون سي ان ترافاي وشنو هما يعني لا بلاك موتريس نتوما اللوحه المحركه بلا ميكم واحد ما يقدر يافونسي دونك بروني لي شوز او سيريو سيل فو بلي خذوا يعني المسؤوليه وخذوا الامور بجديه واش راني نقول لكم دونك بلوس كو سا ما نقدرش ندير بلوس لي جيم خذوا بالمسؤوليه يعني الاشياء يعني سيريوزمون سيل فو بلي حكموا ورقه بيضاء اليوم وستيلو واكتبوا له جورنال اليمونتير قلت لكم لو جورنال شنو هي الجريده ديالكم اليوميه هي واش راكم تاكلوا في رمضان واش راكم تاكلوا بالديتاي ابخي واش راكم تاكلوه نقصوا شويه من العشاء ورميوه في السهره سورتو الصوالح الحلاوي وتوسا نقصوا شويه ورميوه في السهره قال كنت ناكل 2 بوراكات في العشاء نحي بوراكه نخليها للسهره سي اوبليغاتوار لي جين سينو ما حش تستناو بلي راح تشيانو ولا راح تسمانو سي لا ميم شوزا دونك تسمانو ولا تشيانو باسكو التسيانو ولا تسمانو مازال سي لو نومبر دو كالوري كي ندوزو ليطاب تاع لي نومبر لو كالكول كالوري نتما اللي راح تفهموا بلوس لي زيتاب مي aujourd'hui la première étape c'est avoir un journal alimentaire c'est avoir une vision claire c'est-à-dire عندك نظره شامله شفافه على واش راك تاكل باسكو كاين بزاف اليوم راهم ياكلوا ما على بالهمش الكميه اللي راهم ياكلوا فيها ماهمش ميماجينيوها لو فات كو راح تكتبوا برك يعني لو جورنال اليمونتير تقدروا تكونوا يعني تتعجبوا من الكميه راكم تاكلوا فيها ديروا هاد لا بروسيدور لي جون وتشوفوا الكميه اللي راكم تاكلوا فيها وقسموها على 3 لي روبا اللي ماهوش ينوض السحور لازم ينوض السحور ويقسم الكميه وياكلها يقسمها في 3 هذا سيتاجير سي لو مينيموم لي جون دونك الانسان دوكا لا حب يافونسي ويساكريفي شويه يافونسي سينو لا كان حب الانسان واحد في بلاصتو يديروا الناس لي زيفور في بلاصتو ويستنى يعطوا له حلول يعطوا له الحلول ما يديرهمش ما يقدرش لافونسي اوكي لي جون دونك سي فولي بارطاجي لي جورنو ديالكم ولا لو جورنال تاعكم في الكومونتير ديروه سينو كتبوه في ورقه بيضاء وخلوه عندكم
كي نعاود نديروا ان لايف بارطاجيوه معايا. غادي لا باش لي جا ربي يوفقكم ان شاء الله، نهاركم زين، سلام.